لا تستحي أن تظهر سنة النبي. كان يركب الميكروباص يقعد يبص على البت دي ويخبط في البت دي ويقعد يغني بصوت عالي. أول ما يلتزم مكسوف. كنت قاعد راكب مع بعض الإخوة فراكب ميكروباص، أول ما ركبت قلت بسم الله سبحان الذي سخر لنا هذا. يا أخوي إيه يا عم الشيخ فيه بالراحة؟ قلت له عشان تفتكر. قال لي يا عم ما تحرجناش الله يكرمك، ما تقول يا عم انت خليك مع نفسك. ركبت مره كنت مسافر بلد، وانا دايما كان زمان بقى ايام الشرايط كنت ما اسافرش واركب اي حاجه الا وانا مسافر لازم كده معايا مطويه ومعايا كتيب صغير ومعايا كام كام شريط قران، وواحد لعبد الباسط عشان الناس اللي قدام، وواحد مثلا اللي بتوع الجداد زي مشاري عشان الناس الجداد، ومعايا مثلا شريط موعظه عشان اللي قال لك القران انا مش هسمعه عشان ما انا مجرب بقى. فركبت فبقول للراجل اللي ممكن تشغل لنا شريط القران ده، ما بشغلش الا شرايطي. طب هات شريط القران من بتوعك، احنا اصطبحنا يا عم الشيخ خلاص اصطبحنا. طب الله يكرمك يا اخي ده قران عشان بس انا بتضايق من الموسيقى. كل ما اتكلم اللي جنبي خلاص يا عم الشيخ سيبه يمشي. طب يا جماعه يا عم الشيخ سيبك منه بقى خليه يمشي هيقرفنا سيبه يمشي. هو انتوا بتكلموني انا تقنعوني اسكت ولا تقنعوه هو اللي يسكت؟ الناس يا خلاص يا عم الشيخ طب ما تقولوا هو برضه خلاص. انا لا انسى يوم كنت مسافر مع اخ حبيبي اسمه ابراهيم، كنا مسافرين من المنصوره اسكندريه، والله لا انسى هذا الموقف ذكرني له بالان. كنا مسافرين اسكندريه واحنا في الطريق راجعين، مش كان سفر في نفس اليوم ورجعنا، فراجعين بالليل ركبنا بيجو الساعه 11 بالليل، والبيجو لسه طالع واحنا لسه على الموقف. راح مشغل الست واحنا بالليل بقى عاوز اصلي ولا بحاجه، شغل الست. فانا قلت له السلام عليكم يا عم الحاج، ربنا يكرمك ويجبر بخاطرك يا عم الحاج، انا معايا شريط قران زي الفل لو تشغله وخليه لك. بص يا عم الشيخ انا لو ما شغلتش دي هنام فسيبني براحتي. يا حاج والله ربنا يكرمك انا مش هنام، انا قاعد اصحيبكم واتكلم بس شغل الشريط القران. بقول لك مش عاجبك انزل. انا زعلت يا عم الشيخ، بقول لك اهو يا حاج انا زعلتك ما تلفش مش عاجبك انزل كلمه ونص. قلت له خلاص انزل. رحت نازل، نزلت انا واخ ابراهيم. على ما ركبنا بقى العربيه الثانيه وتطلع ساعه، طول الساعة بقى الأخ ده يلومني. يا عم كان زماننا نمنا، كان زماننا في نص الطريق دلوقتي. يا عم كان شاغل واحنا مالنا بقى لكم دينكم ولي دين. أنت عارف كلمات الناس بقى بالأدلة كمان، بالأدلة. ما أنت لو وقفت تصلي وطولت يعني 5 دقايق 3 4 دقايق زيادة تلاقي في ناس حافظة الأدلة كلها. أفتان يا معاذ، النبي قال يسروا ولا تعسروا، النبي قال اقرأ، حافظ كل الأدلة في التخفيف. مش حافظ مثلا النبي مره صلى المغرب بسوره الاعراف، لا مش حافظها دي خالص، مش ما يعرفهاش دي. خلينا مع الميسرين. المهم نزلت انا والاخ وقعدنا الساعه وركبنا البيجو ومشينا. والله يا اخوانا والله العظيم واحنا كلنا نايمين والساعه 3 الفجر وصلنا على مدخل المنصوره عند بلد اسمها ميت الكرماء. لقينا السواق بتاعنا وقف، كنا نايمين كلنا، السواق وقف وراح واقف من العربيه وركن في جنب ونزل، والناس بقى فاقت من الوقفه، ولقينا السواق قاعد يعيط. بتاعنا في ايه؟ قال العربيه البيجو اللي طالعه قبلي واقعين في الترعه وكلهم ميتين تحتهم. الساعه 3 الفجر ويوم برد كلهم ميتين. قلت له الاخ ابراهيم كان زماننا تحت هنا وعمهم، نجانا الله، هذا رايته بعيني، حدث معي شخصيا. لا تستحي ان تظهر سنه النبي عليه الصلاه والسلام. انت ايام الفساد كنت تنشر الفساد ولا تستحي. يعني اللي بيشرب سيجاره دول بيشربها في الشارع ولا بيقعد في حفره كده يشربها قدام الناس؟ صح. يعني انا دايما كده لما الواحد بيشرب سجاير مثلا ماشي في الشارع اقول يا اخي ما تشربش سجاير في الشارع. انا في الشارع ما تشربش في الشارع. قلت له اصل هنا بس ربنا شايفك. قال لي ما ربنا شايفني في كل حته. قلت له طب ما تقول لنفسك. ما يبدا اقول له يا اخي ربنا شايفك. يجي مثلا لو طول في الكلام اقول له ما تشربش في الشارع اصل انت في الشارع منك لله. صح ولا لا؟ انت لا اللي يا اخي هم بيعصوا الله اللي قاعدين على المقاهي، قاعدين في المقاهي، قاعدين في الشارع، الكراسي بس في المقاهي، انما الضمنه والطاوله والشيشك والخبط والجوزه والمعسل والتفاح والملوخيه كل ده في الشارع قدام الناس. يسمع الاذان تلو الاذان ولا يصلي، يجاهر بالمعصيه. تقوم انت تتكسف تقول له تعالى صلي، هو يعصي الله وانت تستحي ان تطيع الله. بقول للاخوه الشباب اللي بيلتزم في الجامعه، بقول له كده اللي بيلتزم في الجامعه ولسه البنات بتعاكسه والناس بتجري وراه بنات والبنات بتتربص بيه، بقول له عارف اقول لك حل عملي؟ اطلع على المسجد اللي في وسط ساحه الكليه، وقف على الباب وقت اذان الظهر، ارفع الاذان. يوم 3 4 اذن، البنات بقى اللي بتوعك دول هيلاقوك بتاذن، الحق ده رامي بقى شيخ. يوم 2 3 تيجي تكلمك لا ايوه ازيك يا رامي، الله يبارك فيك معلش النبي نهى عن السلام. ايه انت جنيت هذا ولا ايه؟ انت ايه اللي حصل لك؟ زي الاخ محمد اللي كان بيشرب مخدرات بالجمله، ولما سالته انت التزمت ازاي قعد يقول لاصحابي
افتكروني كنت بعزمهم على المخدرات، افتكروني ان انا خدت جرعه زايده، فمخي اتلحس ودخلت اصلي في المسجد. او بيقولوا كده الحقوا محمد ده زار زود في الجرعه شويه مع السنيين في المسجد اهو بقى ارهابي. هم لا يستحيون من معصيه الله جل وعلا. ان اظهر دينك كما قال النبي عن الطائفه المنصوره: لا تزال طائفه من امتي على الحق ظاهرين. يعني ظاهرين مبينين دينهم، ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي وعد الله وهم على ذلك. افتخر بجمال نبينا، وان دينك خير دين، وان ربك بعته لينا رحمة للعالمين. ادعي انك تبقى جنبه بين صحابه وبين حبايبه، لما تعطش يملى كفه شربة منه الدم سنين.